الحضري يتغشش يظهر من التصويره، التصويره اللي هبطت نتاع الاستاد الجديد اللي فيها معلول، اللي فيها بوتريكا وفيها بركات وفيها. الحضري لاحظت انه مش محبوب برشا. قال في مصر فما زوز اساطير بركه، فما محمد صلاح وعصام الحضري. هو الحضري نكون انا قال في ال tête نتاع l'affiche قبل بوتريكا. معناها هو ماهوش راضي على التركيبة نتاع التصويره اللي فيها اساطير الاهلي. هذاك هو الحضري، ما نجمش يكون بخلاف هكاك. نرجعوا مرجوعنا للبوجيل. بوجلبان ما نتكلم. اي تفضل، خذ راحتك، خذ راحتك. بوجلبان يعتبروه متربي عند واحد من اساطيرهم في التدريب اللي هو مانويل جوزيه، ويعتبروه خليفة شرعي ليه تكتيكيا، ويعتبروا انه الطريقة اللي يلعب فيها في ترجي الجرجيس معناتها هي الطريقة اللي تعلمها عند مانويل جوزيه ونجح بها. هذاك علاش حبوه يكون في الاطار الفني ويلوموا على ادارة الفريق نتاعهم. راهو مش كان العام هذا، معناتها من تقريبا من زوز مواسم حبوا على انيس بوجلبان. نحكي على جمهور الاهلي المصري الموسع وبعض الملاحظين وبعض ال youtubers وكذا. انيس بوجلبان اختياره ذكي جدا، اختياره المصري بورسعيدي. اول حاجة فريق في وسط الترتيب.